حكايتنا النهارده عن ويلفرين، وده شخص اتولد بقوه جباره، بيطلع مخالب من ايده وما بيموتش وجروحه بتلتين من تاني، وعلى مر القرون كان بيشارك قوه اخوه في معارك كتيره جدا، لحد ما في يوم قابل العقيد ويليام واللي ضمهم لفريق ابطال خارقين عشان يحموا العالم. بس اكتشف ويلفرين انهم بيستغلوهم اصلا لمصالح شخصيه وبيأذوا ناس ملهاش ذنب، وعشان ويلفرين عنده مبادئ وبيأذيش حد بريء قرر يسيبهم، لكن هم ما سابوش في حاله وحرفيا حولوا حياته لجحيم. وطبعا ويلفرين مش هيسكت لهم، فتعالوا بقى ندخل في الحكايه على طول ونعرف ايه اللي حصل. بس ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديده اول ما تنزل. ويلا نبدا حكايتنا، واللي بتبدا مع فيكتور وهو قاعد مع اخوه لوجان او ويلفرين، واللي بيكون تعبان جدا، فبيفضل يطمنه وبيقول له ان كل حاجه هتبقى بخير. وبيدخل بعد كده والدهم عشان يطمن عليهم، بس في اللحظه دي بيسمع الاب صوت كده عالي جاي من بره، فبيجري عشان يشوف ايه اللي بيحصل، وبيقول لفيكتور خليك جنب اخوك وما تسيبوش خالص. بس فيكتور بيروح وراه، ولوجان في اللحظه دي بيسمع صوت ضرب نار، فبيخرج عشان يشوف ايه اللي بيحصل. والواد بيروح بيلاقي واحد ضرب ابوه بالنار ومات، واللي بيسأل عليه جدا، فبيتعصب وبيطلع مخالب من ايده وبيروح للشخص ده وبيطعنه. بس الشخص ده بيقول له ان هو والده الحقيقي، وانه اللي مات ده كان جوز امه. ولوجان ما بيفهمش وبينصدم من كل اللي بيحصل ده، وبيجري فورا في قلب الغابه، فبيجري وراه فيكتور اخوه عشان يهديه، وبيقول له ما تقلقش احنا هننسى اللي حصل ده وهنبدا حياه جديده، ومهما حصل بينا احنا اخوات هنفضل دايما مع بعض ونحمي بعض لاننا استثنائيين. والاتنين بيكون عندهم قدره خارقه جباره، وبتعدي بعد كده الايام والشهور والسنين، وعلى مر القرون كان بينضموا للجيش وبيشاركوا في حروب كتيره جدا، ومفيش اي حاجه كانت بتاثر فيهم لان كان عندهم قدره الشفاء، واي جرح بيحصل لهم او اي طلقات تدخل جسمهم بيلحم نفسه من تاني، وبيطلعوا مخالب من ايدهم زي الذئاب كده، وبيكونوا عايشين بقالهم مئات السنين وخالدين. بس بيبان ان فيكتور كده عدواني مع الوقت وبيمل للقتل، لدرجه انه بيروح عشان يعتدي على بنت من القرويين، ولما الجنود عرفوا ده قرروا انهم يحاصروه ويقتلوه. بس ساعتها جه ويلفرين وانضم لاخوه عشان يحميه، لكن الاثنين اتقبض عليهم لانهم ما بيرضوش يقاوموا عشان دي بلدهم برضه، وبيتحكم عليهم بعد كده بالاعدام رمي بالرصاص وبيتغربلوا على الاخر. بس ده ما بيأثرش فيهم، وبيقول فيكتور لاخوه هشوفك لما نصحى، ولما بيعرفوا انهم مش هيعرفوا يموتوهم بياخدوهم وبيرموهم في قلب الزنزانه. وتاني يوم بيجي لهم بعد كده العقيد ويليام، واللي بيقول لهم انا عارف حقيقتكم وعارف انكم عندكم قوه خارقه، انا بجمع فريق من ابطال خارقين بنفذ بيه مهمات تبع البلد وعايزكم تنضموا ليا، ومقابل ده انا هخرجكم من السجن وعيشكم حياه حلوه. واللي بيوافقوا جدا عشان يخرجوا من الخرابه اللي هم فيها دي، وبيركبوا بعد كده الطياره وبنشوفهم رايحين لاول مهمه ليهم، وبنشوف بقى كل الفريق بتاع ويليام متجمع. ومن ضمن الفريق ده كان واحد اسمه ويد ويلسون اللي هو ديد بول، وده واحد ماهر جدا في استخدام السيوف وكده، بس رغايته للوقت، وهتلاقوا الملخص بتاعه جوه على القناه اتفرجوا عليه هيعجبكم. والواد ده بيفضل يتكلم كتير لحد ما بيصدع لوجان جدا، وبيوصلوا بعد كده للمكان بتاع المهمه بتاعتهم، فبيدخل واحد من الفريق باستخدام الاسلحه كده وبيخلص على كل اللي في المكان واحد ورا التاني، والواد بيكون كامل جدا، لكن في واحد منهم كده بيهرب وبيدخل جوه دبابه وكان هيضربه بالقنابل، فبيجي واحد من الفريق بتاعنا وبيحط ايده قدام المدفع وبتنفجر القنبله في الشخص ده وبيموت. وصاحب المكان بيشوفهم وهم جايين وبيطلعوا الاسانسير وبيكون شكله مرعوب جدا منهم، فبيقطع عليهم الكهرباء وبيعطل الاسانسير، لكن واحد من فريقنا عنده القدره انه يتحكم في الكهرباء وبيشغل الاسانسير وبيطلعوا لفوق. وبيجي بعد كده دور ديد بول، واللي بيدخل بقى وبيستخدم السيف بتاعه وبيفضل يتصدى للاسلحه بتاعتهم بمهاره جدا، والواد الصراحه بيكون جامد ومفيش اي رصاصه بتعدي منه، وبينط بقى بكل مهاره وبيخلص على كل الحراس دول واحد ورا التاني لحد ما بيقضي عليهم كلهم. وبيدخل بقى لقائدهم وبيحاول يطلع مسدس كده عشان يقتله، بس بيظهر واحد قادر يختفي وبيهدده، فبيقول لهم الراجل ده انا عندي فلوس كتير ومجوهرات والماس خدوها بس سيبونا عيش. فبيجي ويليام وبيقول له احنا مش عايزين كل ده، احنا عايزين الماده بتاع الادامانتيوم دي لقيتها فين؟ فبيقول له ان لقاها في قريه قريبه من هنا، فبيخلص عليه وبياخد الفريق بتاعه وبيروحوا للقريه دي وبيثبتوا كل الناس اللي هناك. بس اللي بيحصل ده ما بيعجبش لوجان، وبيقول ويليام لزعيم القريه الماده دي فين، بس بيرفض وبيقول له الماده دي خطيره جدا ما ينفعش تقع في ايد اي حد غلط. فبيأمر فيكتور بعد كده انه يخلص عليه وبيعمل كده فعلا، وبيحصل حاله ذعر بين الناس وبيبداوا يجروا، والفريق بتاعنا بيبداوا يخلصوا عليهم واحد ورا التاني، وده بيعصب لوجان جدا وبيروح يوقف اخوه وبيقول له ده ضد مبادئنا احنا ما بنقتلش حد بريء. بس لما بيلاقيه مصمم على اللي هو بيعمله بيقول له انا بره، وبيقرر يمشي وما يكملش، وبيرمي لهم بعد كده السلسله بتاعته. وفيكتور بينادى عليه بس ما بيسمعلوش، ومحدش من الفريق بيقدر يمنعه لانهم عارفين انهم مش هيقدروا على لوجان. وبعد الاحداث دي بتعدي بعد كده سنين كتيره جدا، وبنشوف لوجان واللي بيكون عايش في مكان هادي كده في الجبل ومتجوز بنت جميله اسمها كايلا وعايش حياه سعيده جدا، وبنشوف واخد الادوات بتاعته كده وبيروح للغابه لانه شغال هناك حطاب. تعالوا بقى ننتقل لواحد تاني اسمه برالدو، ده من الفريق بتاع لوجان اللي كان بيتحكم في الكهرباء ده، واللي بيكون قاعد في سيرك كده بعد ما ساب الفريق وحياته اتدهورت، وبيكون بيراهن الناس انهم يفصلوا الكهرباء دي بس ما بيعرفوش حتى لما بيشيلوا اللمبه لانه بيتحكم فيها بعقله. وبنشوف رايح يقعد في الخيمه بتاعته، لكن في اللحظه دي بيدخل عليه فيكتور، فبيقول له براندو انت عايز مني
مني، انا سبت الفريق وماليش دعوه بحد. فبيقول له مش سهله كده وبيخلص عليه فورا. وفي اللحظه دي بنشوف بعد كده وولفرين واللي بيصحى من النوم مفزوع من الكوابيس اللي بيشوفها، ومن غير وعي كده طلع المخالب وخبط مراته بيها وبيجرحها، بس بيفضل يعتذر لها. فبتقول له ولا يهمك، وبتفضل تطمنه انه كل حاجه هتبقى بخير وانسى الماضي، انا معاك وجنبك وما تقلقش من اي حاجه. وتاني يوم بنشوفه ماشي من المكان وبيروح لشغله، بس في اللحظه دي بيتفاجئ بالعقيد ويليام قدامه، واللي بيقول له انه عايز يرجع تاني لانه عايزه في مهمه ما حدش غيره هيقدر يقوم بيها. فبيقول لهم انتوا ما عندكوش قواعد ولا اخلاقيات ولا مبادئ، انتوا بتقتلوا ناس ابرياء ما لهمش ذنب، وانا عايش حياه دلوقتي سعيده ومبسوط، هعوز ايه تاني؟ بس بيوري له صوره الشخص اللي مات، وبيقول له ان في 2 من الفريق ماتوا، وان شكل في حد بيستهدف الفريق القديم وهيجي دورك، بس ما بيردش عليه وبيمشي. فبيجي له تاني وبيقول له فكر كويس. فبيقول له انا اعرف احمي نفسي كويس، وبيمشي فورا من قلب المكان وبيروح لمراته المدرسه اللي هي شغاله فيها، وبيبص لها بابتسامه كده وشكله مبسوط بالحياه اللي هو عايشها لانه نفسه في حياه هاديه وكده ويعمل اسره. وبتركب معاه العربيه وبينطلقوا في طريقهم عشان يروحوا البيت، بس اثناء ده بيشوفوا 2 بيتخانقوا كده وقافلين الطريق، فبيزمر لهم لوجان بس بيشتموه، فبينزل يتكلم معاهم بالراحه. فبيزقوا واحد وبيحاول يضربه بس بيمسك ايده، وقبل ما لوجان يضربه بتيجي كايلا وبتمنعه لانها عارفه ان وولفرين لو ضربه هيخلص عليه، وبيفتحوا له بعد كده السجن. فبيقول لها لوجان ما سيبنيش اضربهم ليه؟ فبتقول له مش هيستحمله. وتاني يوم بتشوفها بعد كده واللي بتوصله لشغله وبتمشي عشان تروح مدرستها، لكن في السكه بتقابل اخوه فيكتور وبيروح يقرب منها كده، وفي نفس الوقت لوجان بيشم ريحه اخوه من على بعد، فبيخاف على مراته وبيفضل يجري في قلب المكان عشان يوصل لها باي طريقه، وبيفضل يجري وقت طويل كده لحد ما بيلاقي عربيه مراته على الارض وعليها اثار مخالب اخوه فيكتور، بس ما بتكونش موجوده في المكان. فبيفضل يدور في الغابه لحد ما بيلاقيها في مكان بعيد، بس بيلاقيها ميته. فبيبص لها كده وهو منهار ومش عارف يعمل ايه لانها كانت كل حياته وهو ما كانش عايز غيرها اصلا، وبيفضل يصرخ من الوجع وبيفضل يتتبع اثار ريحه اخوه لحد ما بيوصل لبار كده. فبيدخل وبيساله انت ليه خلصت عليها؟ فبيقول له دي مجرد بشريه مش هتنفعك، انا عايزك ترجع لوجان زي الاول. بس بيتعصب وبيطلعوا مخالبهم وبيهجموا على بعض وبيفضلوا بقى يتكاتلوا مع بعض، بس بيبان المره دي ان فيكتور اقوى من لوجان بمراحل، لان من ساعه ما لوجان ساب الفريق وهو ما اتدربش خالص، اما فيكتور بقى فاتدرب طول الوقت وبقى بيقوم بمهمات كتير جدا ولياقته بقت اعلى. بس وولفرين بيتعصب وبيطعنه بالمخالب وبيرميه على قلب خشب، فبيرمي خشب عليه وبيوقعه على الارض وبيبهدله، وبيجي فيكتور كده وبيمسكه وبيرميه على قلب عربيه وبيطيره بعيد، وبيروح له بعد كده وهو مش قادر يتحرك وبيطلب منه يرجع تاني معاه بس بيرفض، فبيدوس على المخالب بتاعته وبيكسرها وبيسيبه بقى عمال يتألم وبيمشي فورا من قلب المكان. وبعد شويه وقت بنشوف لوجان في المستشفى والدكاتره بيحاولوا انهم يشوفوا ماله، بس الجروح بتاعته بتشفى من تاني وبيفوق من النوم، وبيمسك الدكتور ده وبيساله فيكتور فين، بس ما بيكونش عارفه ومش فاهم، وبيشوف قدامه العقيد ويليام واللي بيروح له وبيمسكه وكان هيضربه، وبيقول له بسببك ورجوعك لحياتي من تاني انا مراتي ماتت. فبيقول له انا ما اعرفش ان فيكتور هو اللي بيعمل ده اصلا، هو لما تحول لعدواني انا حبسته بس هو هرب، بس انا اقدر اجيب لك حقك. فبيقول له لا، حق هجيبه بنفسي وبيمشي. فبيقول له انت مش قده دلوقتي بس انا اقدر اديك قوه تخليك اضعاف فيكتور وتخلص عليه في ثانيه، وهي تجربه هتتعمل عليه، واللي بيوافق فورا. فبياخده بعد كده وبيوديه للمقر بتاعه وبيكون هيحقنه بماده الادامانتيوم اللي لقوها قبل كده، ودي هتخلي المخالب بتاع وولفرين صلب مش ضوافر زي الاول. فبتقول له الدكتوره ان التجربه دي هتبقى صعبه وهيبقى في الم، فبيقول لها مش اكتر من الالم اللي شفته في حياتي، اشتغلي. وبيقول ويليام بعد كده ان بعد التجربه دي محدش هيقدر عليه، قوتك وحواسك هتتضاعف لاضعاف. فبيقول له لوجان عايزك تغير اسمي من لوجان لويلفرين، وبيبداوا بعد كده التجربه وبيحقنوا الهيكل العظمي بتاع ويلفرين بماده الادامانتيوم، وده بيخلي لوجان يتالم جدا لحد ما بيفقد الوعي وقلبه بيقف، فبيفتكروا انه مات بس بيفوق من تاني. وويليام بيقول لرجالته انهم يمسحوا الذاكره بتاعته عشان يستخدموه كسلاح، بس حواسه اتضعفت وبيسمعهم، ولما بيعرف انهم هيمحوا ذكريات مراته بيقوم وبيكسر الازاز وبيهرب فورا من قلب المكان، وكمان لانه عايز ينتقم لموت مراته من اخوه. فبيأمر ويليام بعد كده انهم يدوروا عليه ويخلصوا عليه. اما وولفرين فبيكمل في طريقه بقى لحد ما بيلاقي حظيره كده وبيدخل يستخبى فيها، فبيدخل عليه صاحب الحظيره وبيفتكره حرامي، بس بيفضل يطمنه وبيقول له انه مش هيأذيه، فبيستضيف الراجل ده عنده، وبيدخل وولفرين جوه كده وبيقف قدام المرايه وبيبص للمخالب واللي بقت صلب ومستغرب جدا من قوتها، وبيروح بعد كده وبياكل مع الراجل والست دي وبيفضل يشكرهم على حسن الضيافه وانهم استقبلوه، وبيقرر يمشي بعد كده من المكان. فبيدوا الراجل بعد كده الموتوسيكل بتاع ابنه كهديه كده، بس اثناء ده بينضرب عليهم نار من رجاله ويليام والراجل والست بيموتوا. فبياخد وولفرين الموتوسيكل وبيهرب فورا من قلب المكان وبيفضلوا يطاردوه في قلب المدينه، بس وولفرين بيستخدم ذكائه كده وبيقدر يلف حواليهم وبيرجع لهم، وبالمخالب بيقدر يطعن العربيات بتاعتهم ويخلص عليهم وبيقلب العربيات.
وبيقدر انه يخلص عليهم كلهم. وبيروح بعد كده لواحد اسمه جون ده كان معاه في الفريق قبل كده بتاع ويليام زمان، وبيكون عايز يعرف منه مكان فيكتور، فبيقول له الوحيد اللي عارف هو بلوب. فبياخده بعد كده وبيروح لبلوب ده، وبيكون شخص حجمه كبير كده وشكله مسخره على الاخر. فبيقول له وولفرين فين فيكتور؟ فبيقول له لو عايزني اساعدك لازم تدخل الحلبه وتهزمني. فبيدخل بعد كده وولفرين وبيفضل يقاتله، وفي النهايه بيقدر يهزمه وبيتمكن منه، وبيطلع المخالب كده وبيهدده انه يقتله لو ما قالوش عن مكان فيكتور. فبيقول له المفاجاه بقى ان ويليام وفيكتور اصلا شغالين مع بعض، وهم عملوا كل الفيلم ده عشان يجربوا عليك ماده الادامنتيوم. فبيقف وولفرين كده وبيحس بغضب شديد جدا وانه كان لعبه وازاي يستغلوه، وبيحلف ينتقم منهم الاثنين، وبيمشي فورا من قلب المكان. فبيقول له جون انا هاجي معاك، وفعلا بياخده وبيروحوا لواحد في مالها ليلي اسمه جامبت، وبيكون جامبت ده كان مسجون قبل كده في مخبأ ويليام السري وعارف يهرب منه قبل كده. وولفرين بيكون عايز يعرف مكان المخبأ ده، بس في الوقت ده بيشوف جون فيكتور، فبيخرج عشان يشوفه ويعطله شويه، والاثنين بيدخلوا في معركه كبيره ضد بعض، وجون بيستخدم قوته وبيفضل يظهر ويختفي ومزهق فيكتور على الاخر. بس في النهايه فيكتور بيقدر يتمكن منه وبيخلص عليه فورا. واول ما بيشوف وولفرين الوضع ده بيروح لفيكتور وبيفضل يتقاتل معاه، بس المره دي وولفرين بيكون اقوى منه بمراحل وبيكون مهاري جدا، وبينزل ضرب في فيكتور وحرفيا بيطحنوا على الاخر. لكن المعركه بينهم برضه بتستمر وقت كبير جدا لان اخوه بيقاوم، لحد ما جامبت بيشوفهم من بعيد وبيتخض من فيكتور فبيفجر المكان، وفيكتور بيستغل الوضع ده وبيهرب فورا. فبيروح وولفرين لجامبت وبيفضل يضربه، لكن في النهايه بيتعاون معاه وبيقرر يوديه مكان مخبأ ويليام السري. وفعلا بياخدوا طياره كده وبيروحوا للمكان ده، وبيفضل يقول له ازاي يدخل المكان والمخارج بتاعته وكده. وبينزل وولفرين بقى وبيتسلل وبيدخل جوه، وبيشوف قدامه ناس كتيره جدا محبوسين معمول عليهم تجارب. فبيفضل مكمل لحد ما بيوصل لويليام، وبيعرف منه انهم هنا بيعملوا تجارب على الناس عشان يبقى عندهم قدرات خارقه ويستغلهم لمصالح شخصيه. بس فجاه وولفرين بيشوف كايلا مراته قدامه، فبيستغرب جدا ازاي ده حصل ومش فاهم. فبيفهم اصلا انها كانت جاسوسه لويليام، وهو اللي زرعها معاه طول السنين دي عشان يبقى تحت عينه طول الوقت ويفضل مراقبه. ولما بيسمع وولفرين الكلام ده بيحس بالخذلان، وبيقول في دماغه ازاي اتخدعت كل ده من البنت اللي بحبها. كايلا كانت بالنسبه لولفرين مش بس زوجه، دي كانت بالنسبه له فرصه ثانيه انه يعيش حياه افضل. وبيتوجع وولفرين وبصمت كده بيمشي فورا من المكان من غير ما يعمل اي حاجه. وفي اللحظه دي بيدخل فيكتور وبيقول لويليام انه يحقنه بالماده، فبيقول له جسمك مش زي اخوك، جسمك ضعيف ومش هتستحمل وهتموت. فبيغضب جدا وبيكون هيخلص على كايلا، بس بيسمع صوتها وولفرين وبيرجع لها من تاني، وبيدخل في معركه مع اخوه وبيفضل يضرب فيه بكل غل. وولفرين حرفيا بيكون اقوى منه بمراحل، وفي النهايه بيقدر انه يتمكن منه وكان خلاص هيخلص عليه، لكنه ما بيرضاش لانه اخوه، وبيضربه وبيفقده الوعي وبيسيبه وبيمشي من قلب المكان. فبتيجي كايلا وبتقول له ان ويليام كان بيستغلها عشان كان مهددها باختها اللي حابسها عنده، وكل ده كان غصب عني، انا بس كنت عايز انقذ اختي، بس انا حبيتك بجد. فبيقرر يسامحها وبياخدها بعد كده وبيروحوا يحرروا كل الناس اللي بيتم عمل عليهم التجارب. وبيشوف ويليام في الكاميرات ده فبيطلق سراح ديد بول، واللي بيكون عامل عليه تجربه هو كمان ادته قدرات خارقه من ابطال خارقين مختلفين زي مخالب وولفرين وليزر وقدره الشفاء وحاجات تانية كتيره جدا. فبيروح وولفرين وبيفضل يتقاتل معاه، بس ديد بول بيكون مهاري جدا واقوى حرفيا من وولفرين بمراحل، وولفرين مش قادر عليه خالص ومش عارف يهزمه ازاي. فبيقرر انه يستدرجه للمفاعل النووي عشان يفجروا فيه، وبيروح له ديد بول فعلا بسهوله. وولفرين برضه مش عارف يخلص من الكائن ده ازاي، وبيكون خلاص هيخلص على وولفرين لحد ما بيوصل فيكتور وبيساعد اخوه، وبيقول له مهما حصل احنا برضه اخوات. والاتنين بيتحدوا مع بعض وبيدخلوا في مواجهه ضد ديد بول، وفي النهايه بيقدروا انهم يخلصوا عليه وبيرموه في قلب المفاعل، بس الليزر اللي بيطلع من عينه بيدمر المفاعل. وفيكتور بيقول لاخوه انه هيمشي بس هيرجع له من تاني، وفي اللحظه دي بيتدمر المفاعل والمكان بينهار. فبيجي جامبت وبينقذ وولفرين، وبيروح بعد كده لكايلا مراته واللي بتكون اتصابت وبياخدها وبيمشي فورا من قلب المكان. لكن في اللحظه دي بيظهر ويليام وبيضرب نار على وولفرين، فبيجري وبينط عليه عشان يضربه، بس طلقه بتيجي في دماغه وبتخليه يفقد الوعي. وبيروح بقى عشان يخلص على كايلا، لكن بيكون عندها قدره السيطره على العقول، وبتأمر ويليام انه يمشي طول حياته وما يقفش خالص، واللي بيسمع كلامها وبيمشي فعلا. بس للاسف كايلا بتموت، ولما بيفوق وولفرين بيكون مش فاكر اي حاجه لان الرصاصه دمرت خلايا مخه، ولما مخه بنى خلايا جديده كل الذكريات القديمه اتمسحت. وبيجي جنبته وبيقول له انه صديق وانت اسمك وولفرين، وبيقول له احنا لازم نمشي من المكان. واثناء ما هو ماشي بيشوف كايلا مراته قدامه بس ما بقاش فاكرها، وبيخلع من المكان مع جنبت. وبعد فتره كبيره بقى بنروح لليابان في معسكر كده، وساعتها كانت امريكا بتكون هترمي القنبله على المدينه، فبيفضلوا كل الجنود يجروا من المكان وبيروحوا يحرروا المساجين عشان ما يموتوش من القصف اللي هيحصل ده. وفي نفس الوقت ده بيكون وولفرين مسجون في نفس المعسكر وشايف كل اللي بيحصل، لكنه ما بيبقاش مهتم اصلا. ووسط الناس اللي موجوده بنشوف جندي اسمه ياشيدا، وياشيدا ده بيروح يحرر وولفرين لكن ما بيرضاش.
فبيكلموه الجنود بعد كده وبيقولوا له ان يجي يموت نفسه معاهم بشرب بدل ما يموت من قصف العدو، وبيروح فعلا وبيقعد معاهم كده وكان خلاص هيضرب نفسه. واثناء ده بتترمي القنبله على المدينه، فبيجري وولفرين فورا وبياخد ياشيدا قبل ما يموت وبينزل في قلب البئر ده وبيحميه بجسمه. وبيكون ياشيدا واقف مستغرب كده وشايف جروحه عماله تلتئم من تاني ومش فاهم ايه اللي بيحصل. وهوب فجاه بيصحى وولفرين من النوم وكان بيحلم اصلا. ودايما وولفرين بيفضل يفتكر ذكرياته اللي في الماضي وبتفضل تطارده، وبيكون دلوقتي عايش وحيد في كهف وبيتعاملش مع اي بشر خالص، وعايش في عزله وهدوء بعيد عن الاذى. وبيقوم بعد كده وبيفضل ماشي في المكان وبيقابل دب، والدب ده بيسلم عليه وبيكون صاحبه الوحيد، وبيروح للسوبر ماركت عشان يشتري اكل. واثناء ما هو هناك بيشوف ناس كده شكلهم صيادين حيوانات، وولفرين ما بيبقاش مرتاح لهم لكنه ما بيهتمش وبيرجع تاني للكهف بتاعه وبيفضل قاعد هناك كده حزين وعمال يفكر. واثناء ده بيسمع صوت عالي جدا، فبيجري فورا عشان يشوف ايه اللي بيحصل، وبيلاقي الدب صاحبه ده مضروب بسهم مسموم وبيموت وبيفضل يتألم كده. فبيخلص عليه وولفرين فورا عشان يريحه من عذابه، وبياخد السهم المسموم ده وبيروح للصيادين وبيغرزه في ايد واحد فيهم وبيقول له جرب بقى اللي انت عملته فيه. فبيتعصب الشخص ده جدا وبيضربه. وولفرين بيبدا يطلع المخالب بتاعته وكان هيخلص عليهم، بس بتوقفه بنت اسمها يوكي وبتطلع السيف بتاعها وبتهدد كل الناس واللي بيخافوا منها لان ده سيف ساموراي. وبتاخد وولفرين بعد كده وبتمشي فورا من قلب المكان. فبيفضل يسألها وولفرين انت عارفاني وانت مين اصلا؟ فبتقول له فاكر يا شيدا الجندي اللي انت انقذته زمان من الموت؟ انا شغاله معاه دلوقتي وبقى ملياردير ومن اغنى الناس في العالم، ودلوقتي كبر في السن جدا وهيموت قريب، وامنيته الاخيره انه يشوفك عشان يشكرك على اللي انت عملته معاه وانك لازم تيجي معايا اليابان. فبيقرر وولفرين ان فعلا يروح معاها، وبيعدوا فعلا على المدينه واللي بتكون جميله جدا وشكلها ساحر، وبيوصلوا بعد كده لبيت ياشيدا وبيدخلوا فعلا المكان وبتوديه يوكي للاوضه اللي هيستريح فيها. فبيفضل وولفرين قاعد هناك، واثناء ما هو قاعد بيشوف واحد كده بيتدرب وبيكون شكله مهاري جدا في استخدام السيف، وبيفضل يسالها مين الشخص ده، فبتقول له ان ده ابن ياشيدا. وبعد شويه وقت بتاخده يوكي عشان تخليه يشوف ياشيدا، فبيدخل وولفرين وبيفضل يتكلم معاه وبيقول له ياشيدا انا عايز اعرف سر قوتك، لان بعد كل اللي وصلت له في حياتي ده مش عايز اموت واسيب كل ده، وانا عايز اعيش للابد زيك وابقى خالد. فبيقف وولفرين كده يبص له مستغرب منه جدا وما بيرضاش يقول له اي حاجه، وبيقول له انه مش هيقدر يساعده وبيسيبه وبيمشي من المكان. وبيدخل بعد كده عليه ابنه، وياشيدا بيكون شايفه فاشل طول عمره وبيفضل يقول له انه مش هينفع يورث فلوسه هيضيعها كلها، وده بيضايق ابنه جدا ومش عارف هو بيعامله كده ليه. واثناء ما وولفرين نايم بيصحى على صوت عالي جدا، فبيجري عشان يشوف ايه اللي بيحصل، بيلاقي يوكي واقفه وعماله تعيط وبتفضل تقول له ان ياشيدا مات. وتاني يوم بيتعمل له بعد كده جنازه وسط اصحابه وحبايبه ومعارفه، وحفيدته بتكون واقفه حزينه عليه جدا. وبيشوف شخص اسمه هارادا بيكون واقف فوق المباني كده وعمال يراقب اللي بيحصل، وهارادا ده كان الحارس الشخصي بتاع ياشيدا قبل ما يموت. وبنشوف بعد كده حفيدته وهي بتودع جدها، بس هوب فجاه بتظهر عصابه في المكان وبتفضل تضرب نار على كل اللي موجودين وبيحاولوا يخطفوا حفيده ياشيدا. فبيتعصب وولفرين جدا وبيطلع مخالبه وبيفضل يخلص عليهم واحد ورا التاني، وهارادا كمان بيفضل يضرب عليهم اسهم ويساعده. وبتكون الدكتوره بتاع ياشيدا واقفه عماله تصور كل ده ومش خايفه خالص، بس وولفرين بيكمل قتاله مع العصابه لحد ما بيقدر ياخد البنت وبيهرب فورا من قلب المكان، والعصابه بتفضل تجري وراهم عشان تمسكها، وهارادا برضه بيفضل يرمي عليهم اسهم ويساعد وولفرين. بس اثناء القتال ده بيكون وولفرين اتصاب جدا، وبياخد البنت بعد كده وبيركبوا مترو وبيفضل يطمنها وبيقول لها مفيش حاجه هتحصل لها وانها هتبقى كويسه، وبيسيبها بعد كده وبيدخل الحمام، بس بيلاقي ان قدره الشفاء بتاعته مش شغاله، فبيستغرب جدا ليه جروحه ما بتلتئمش زي الاول. واثناء ده بيهجم عليه ناس تانيين من العصابه، فبيفضل وولفرين يتقاتل معاهم، والمعركه بينهم بتستمر وقت كبير جدا تحت القطر وفوق القطر، بس في النهايه بيقدر وولفرين يخلص عليهم كلهم. وبيرجع البنت بعد كده وبياخدها وبيجري فورا من قلب المكان، وبيروحوا بقى اوتيل يقعدوا فيه. بيفضل واقف كده قدام المرايه ومستغرب ليه قدره الشفاء بتاعته مش شغاله، وفجاه بيهجم عليه العصابه تاني وبيرموه من فوق المبنى وبيفضلوا يضربوا فيه، وقبل ما يخلصوا عليه بتنكسوا حفيده ياشيدا وبتاخده بعد كده هي واصحاب الفندق وبيفضلوا يعالجوه. تعالوا بقى ننتقل للدكتوره بتاع ياشيدا واللي بتقابل النينجا هارادا، وبنعرف هنا ان هي اللي سممت وولفرين ووقفت قدره الشفاء بتاعته، وبتقول له انا عايزاك تجيب لي وولفرين باي طريقه. فبيتعصب عليها جدا وكان هيخلص عليها وبيقول لها انه مش شغال عندها لكنه مضطر ينفذ اوامرها. وتاني يوم بيفوق وولفرين من النوم بعد كده ما بيلاقيش البنت موجوده في المكان، فبيجري فورا وبيفضل يدور عليها في كل مكان، وبيبص قدامه بيلاقي العصابه وهم خاطفينها، والمره دي ما بيعرفش يوصل لها. فبيكلم بعد كده يوكا عشان تيجي وتساعده، واللي بتجيله فعلا. وبنشوف هنا الناس اللي خطفوها واللي كانوا باوامر من والدها، وبيكون عايز يخلص عليها لان جدها كتب لها كل حاجه وهو عايز الورث. لكن اثناء ده بيظهروا مجموعه من النينجا بقياده هارادا وبيدخلوا بيخلصوا على كل اللي موجودين في المكان واحد ورا التاني لحد ما بيقدروا ياخدوا البنت، وبيمشي فورا من قلب المكان. وبتدخل بعد كده الدكتوره
وبتسمم ابن ياشيدا وبتسيبه وبتمشي من المكان. وفي الوقت ده بيوصل وولفرين ويوكي وبيلاقي ناس كتير جدا ميته ومش فاهمين ايه اللي حصل ومين اللي عمل فيهم كده، بس بيلاقوا قدامهم رساله مكتوب عليها لو عايز البنت تعالى وخدها. فبيقرر يروح وينقذها، بس بيشوف الاجهزه الطبيه بتاع ياشيدا وبيقرر يفحص نفسه الاول قبل ما يمشي، وفعلا بيلاقي حاجه في نفسه كده بتمنع قدره الشفاء بتاعته انها تشتغل. فبيروح وولفرين وبيطلع المخالب بتاعته وبيحاول يطلعها، بس اثناء ده بيهجم عليه ابن ياشيدا وبيكون لسه عايش، بس بتيجي يوكو وبتفضل تتقاتل معاه عشان تعطله، لكنه بيكون قوي جدا واقوى منها بمراحل وكان خلاص هيخلص عليها، لحد ما بيقوم وولفرين من تاني وبيروح وبيفضل يتقاتل معاه، والاتنين بيبان عليهم انهم مهريين جدا، بس طبعا وولفرين بيكون اقوى بسبب انه رجع قدره الشفاء من تاني. ودلوقتي لو اتصاب جروحه هتلتئم، وبعد قتال كبير جدا بيقدر وولفرين يخلص عليه، وبيروح بعد كده وبياخد الموتوسيكل بتاعه وبيتجه في طريقه بقى عشان ينقذ البنت، لحد ما بيوصل للمكان اللي مخطوفه فيه، وبيدخل جوه كده وبيقف قدامه هراده وبيقول له سلم نفسك، لكنه بيرفض وبيدخل معاه في معركه، بس وولفرين بيكون اقوى منه بكتير وهراده مش قادر عليه خالص، فبيستدعي كل اتباعه وبيفضلوا يحاصروه. فبتيجي يوكي بعربيتها كده وبتهجم عليهم وبتقول لوولفرين يستخبى وبتفجر العربيه فيهم، وبيحاول انه يهرب بس بيرموا عليه اسهم كتير جدا وبيثبتوه في مكانه لحد ما بيفقد الوعي من كتر الالم. ولما بيفوق بيلاقي نفسه قدام الدكتوره واللي بتقول له احنا هناخد منك قدره الشفاء بتاعتك، وبيظهر له بعد كده آلي ضخم على شكل ساموراي وبيكون هيقطع المخالب بتاعته، بس بتيجي يوكو وبتنقذه، فبيقوم وولفرين وبيفضل يتقاتل مع الساموراي ده، بس الساموراي ده بيكون قوي جدا والسيف بتاعه بيقطع اي حاجه لدرجه انه بيقطع مخالب وولفرين نفسها، فبيحاول وولفرين يهرب لانه مش هيقدر يواجهه. وفي الوقت ده بتروح يوكو وبتحارب الدكتوره وبيبان عليهم هم كمان انهم اقوياء، بس بعد قتال كبير بتقدر يوكي انها تهزمها، وبيكون خلاص الآلي ده تمكن من وولفرين وكان هيخلص عليه، بس بيظهر فجأة هراده وبينط على الآلي ده وبيطعنه بالسيف بس ما بيتأثرش وبيخلص على هراده، فبيستغل وولفرين الفرصة انه مشتت وبياخد السيف بتاعه وبيخلص عليه، والاتنين بيقعوا من مبنى عالي، بس وولفرين بيلحق نفسه وبيتعلق، بس فجأة بيظهر الساموراي من تاني وبيمسك وولفرين وبيتمكن منه. والمفاجأة الكبيرة هنا ان الساموراي ده بيكون هو اصلا ياشيدا وما ماتش، وكل ده كان خطة منه عشان يقدر يسرق قدرة الشفاء بتاع وولفرين، وباستخدام البدلة دي بيبدأ يمتص فعلا قوة الشفاء وبيبدأ يصغر في السن وولفرين بيبدأ يضعف. بس فجأة بتيجي حفيدته وبتطعنه وبتقول له بسبب اللي انت عملته ده انت عار على العيله وما عندكش مبادئ، وولفرين بيفلت منه وبيستعيد قدره الشفاء من تاني، وياشيدا بيموت خالص وبيترمي من فوق المبنى، وولفرين بيفقد الوعي من كتر التعب. وبعد كام يوم لما بيتم شفاؤه على خير بيقرر يمشي من المدينه، وبيودع بعد كده حفيده ياشيدا وبيركب الطياره وبيمشي، وبتنضم ليه يوكي وبينطلقوا بقى في مغامره جديده مع بعض. وبعد اللي حصل ده بقى ب100 سنه بنشوف وولفرين وهو نايم في العربيه بتاعته بعد ما عجز، وفجاه بيسمع صوت كده فبينزل عشان يشوف ايه اللي بيحصل، وبيلاقي حراميه عمالين يسرقوا العربيه بتاعته، فبيقول لهم وولفرين يمشوا في هدوء ومش عايز مشاكل، لكنهم بيخلصوا عليه بالرصاص، بس بيقوم من تاني وجروحه بتلتئم، فبيقتروا عليه وبيفضلوا يضربوا فيه، فبيتعصب وولفرين جدا وبيجيب اخره وبيقوم وبيفضل يخلص عليهم واحد ورا التاني وبيخلص على كتير منهم والباقي بيهرب. وبنعرف ان وولفرين دلوقتي عايش في المستقبل وما عادش في العالم ده ابطال خارقين، وهو تعب بقى من كتر المعارك والحروب والجو ده، واشترى عربيه وشغال عليها سواق اوبر، والايام بتعدي على الحال ده وولفرين زي ما هو عايش في روتين، لحد ما في يوم بيظهر له شخص كده اسمه دونالد، وده ضابط في القوات الخاصه، وبيعرف وولفرين انه عارفه وعارف كل ماضيه، وبيقول له انا عايزك ترجع من تاني وتشتغل معايا. فبيقول له وولفرين انت غلطت في العنوان، انا مش الشخص اللي انت تقصده. فبيقول له طيب هسيبك وقت تفكر، وبيسيب له الكارت بتاعه وبيقول له هستناك تكلمني ويا ريت تكلمني، وبيمشي. بعدها وولفرين بياخد العربيه بتاعته وبيرجع للمكان اللي عايش فيه، وعايش في مكان كده معزول عن الناس، وبيدخل المكان وبيسلم على صاحبه وبياخد منه العلاج، وبيروح للبروفيسور اكس، وده اللي كان بيعلم وولفرين كل حاجه زمان، واللي بيكون عاجز دلوقتي وبقى ضعيف، وولفرين دايما بيعتني بيه وبيديله العلاج. وفجاه بيحصل له كده تشنجات وبيصدر موجات من عقله كانت هتدمر المكان لانه عنده قوه خارقه، فبيحاول وولفرين يقاوم على قد ما يقدر لحد ما بيديله الحقنه اللي بتهديه. وبروفيسور اكس بيكون حزين جدا على الحال اللي وولفرين وصل له، بعد ما كان من اقوى الابطال الخارقين وبينقذ العالم بقى مجرد سواق اوبر وعايش في روتين. وولفرين بيتضايق من كلامه جدا وبيخرج فورا من المكان، وبالليل بيتكلم مع صاحبه وبيبان على وولفرين انه تعبان جدا وما عادش زي الاول وبيبدا يضعف، فبيقول له صاحبه انت لازم تروح لدكتور عشان يشوف حالتك، بس وولفرين ما بيهتمش وبيقول له ما يكلموش في الموضوع ده تاني، وبيسيبه وبيمشي فورا من قلب المكان وبيروح يشتغل. واثناء ده بيجي له رساله فيها عنوان وانه لازم يروح لهناك فورا، وفعلا بيروح لهناك بيلاقي بنت صغيره اسمها لورا وست هناك. الست دي كانت عارفه وولفرين وكل الماضي بتاعه، وبتطلب منه ان يحمي لورا لان في ناس بيطاردوها وعايزينها، فبيقول لها انه تعب من الحياه دي، فبتقول له خلاص هديك فلوس كتير مقابل انك توصلها لمكان معين تبقى في امان فيه، ولان محتاج الفلوس دي بيوافق.
بيوافق وبياخد بعد كده عربيته وبيرجع البيت وبيفضل قاعد مع البروفيسور. وفجاه بيجي له رساله من الست دي انه لازم يروح لهناك فورا. فبياخد العربيه بتاعته بيروح لهناك وبيدخل بيلاقي الباب مكسور والست دي حد خلص عليها. فبيفضل يدور على لورا بس ما بتكونش موجوده في المكان. فبياخد العربيه بتاعته وبيرجع تاني لبيته بس بيتفاجئ بمجموعه كبيره من القوات الخاصه وبيفضلوا يسالوه البنت الصغيره فين بس بيقول لهم ما يعرفش عنها حاجه. فبيهجموا على ويلفرين لكن البنت بتظهر وبتفقده الوعي وبتكون كانت مستخبيه في العربيه. فبيجي بروفيسور اكس وبيقول لويلفرين ان لورا عندها قوه خارقه وانك لازم تحميها ومحدش يمسها. فبياخد بعد كده صاحب ويلفرين جثه دونالد ده وبيروح عشان يدفنه في الصحراء لكن دونالد ده بيكونش مات وبيقوم. وفجاه بيهجموا كل رجاله دونالد على المقر بتاع ويلفرين. فبياخد ويلفرين فورا بروفيسور اكس وبيحاول يهرب من المكان لكن بيحاصروه. فبينزل ومتعصب كده وبيحاول يضربهم لكن عددهم كبير جدا وبيقدروا يتمكنوا منه. وبيدخلوا كلهم عشان يدوروا على البنت الصغيره واللي بتكون قاعده كده عماله تاكل وما بتعملش اي حاجه ومش هاممها اي حاجه اصلا. وبتخلص عليهم كلهم وبتخرج بره كده وبتطلع مخالبها وبتبدا تخلص عليهم واحد ورا التاني وبيكون عندها نفس قوه ويلفرين بالظبط. والبنت بتكون مهاريه جدا ومحدش قادر عليها. ويلفرين كمان بيفضل يتقاتل معاهم ومع بعض الاثنين بيكونوا فريق لا يقهر وبيخلصوا عليهم كلهم لحد ما ويلفرين بياخد العربيه وبيهرب فورا من المكان. بس بيجوا رجاله اكتر وما بيسيبوهوش وبيفضلوا يطاردوه. وبعد مطارده كبيره جدا بيقدر ويلفرين يعدي من قدام القطر وبيعطلهم وبيهرب منهم. فبيتضايق دونالد جدا وبيفضل يضرب في ساحب ويلفرين عشان يعرف يتتبع مكانه. اما ويلفرين بقى فبتدول لورا بعد كده تليفون وبيشوف عليها فيديوهات لمنظمه هم بيعملوا تجارب على الاطفال وبيستنسخوهم من الحمض النووي بتاع الابطال الخارقين عشان يستغلهم بقى لمصالحهم والمهمات وكده. ومن ضمن الاطفال دول كانت لورا ومصنوعه من الحمض النووي بتاع ويلفرين وبكده بتكون لورا بنت ويلفرين. فبيروح لها ويلفرين وبيفضل يبص لها وهي عماله تلعب كده وبيكون متاثر جدا وبياخدها بعد كده وبيروحوا الفندق عشان يقعدوا فيه وبيسيبهم وبيروح عشان يبيع العربيه بتاعته لانه محتاج فلوس وبيجيب عربيه صغيره. وبيرجع بعد كده للفندق لكنه بيسمع موجات صوتيه عاليه جدا بتكون مثبته كل اللي في المكان بسبب انه بروفيسور اكس جاله كوما. فبيفضل يجري في المكان وبيحاول يقاوم لحد ما بيوصل له وبيلاقي رجاله دونالد بيهجموا عليه بس بيخلص عليهم وبيعالج بروفيسور اكس وبيرجعه لحالته من تاني. وبياخده هو ولورا بيهربوا من المكان فورا. وبيفضل بعد كده يلوم وولفرين وبيقول له انت ليه بتعامل لورا وحش دي بنتك لكنه ما بقاش مهتم وبيتاثرش بالكلام ده. وفي اللحظه دي كان يخبط في عربيه كده بس بيتفاداها وبيشوف ناس بعد كده فقدوا السيطره على الاحصنه بتاعتهم. فبيستخدم بروفيسور اكس قوته وبيأمر الاحصنه انهم يرجعوا لمكانهم من تاني وبيرجعوا فعلا. وبيروح وولفرين وبيساعد الناس دول انهم يطلعوا العربيه بتاعتهم. فبيشكروا الراجل ده وبيعرض عليه انه ينضم لهم النهارده ببيته بما انهم يعني على طريق سفر وكده ويرتاحوا. وفعلا بيروح معاهم كلهم وبيفضلوا ياكلوا كده ويكلموا ويسهروا. ولما بيخلصوا بيروح مع الراجل ده عشان يصلحوا ماسوره الميه اللي في الارض بتاعته وبيروحوا فعلا وبيفضلوا يصلحوا فيها. واول ما بيخلصوا بيجي لهم كده قطاع طرق وبيهددوا الراجل ده. فبيروح وولفرين وبيكسر اسلحتهم وبيضربهم فبيخافوا منه وبيجروا فورا من قلب المكان. بعدها بنشوف شخص بقى بيهجم على بروفيسور اكس وبيطعنه في قلبه فبتهجم عليه لورا. وبنشوف الشخص ده واللي بيكون مستنسخ من وولفرين وجاي هنا عشان يقبض على لورا وبيخلص على كل اللي في البيت وبياخد لورا وبيحاول يمشي. فبيرجع صاحب البيت وولفرين لكن المستنسخ بيخلص على صاحب البيت وبيشوف وولفرين كده وبيقف مصدوم ومستغرب لانه شبهه بالظبط بس بيخاف على بروفيسور اكس وبيجري عليه وبيشوفه مطعون. فبياخده وبيهرب فورا من المكان بس بروفيسور اكس ما بيكونش قادر يستحمل وبيقول لوولفرين ياخد باله من لورا وبيموت. وهو بيحزن عليه جدا لانه كان بالنسبه له كل حاجه. وبيروح بقى وبيفضل يقاتل المستنسخ ده بس المستنسخ ده بيكون اقوى منه بمراحل لانه يعتبر لسه شاب وولفرين عجز دلوقتي وبيقدر يهزمه وكان هيخلص عليه لحد ما بيجي صاحب البيت وبيكون لسه عايش وبيخبطه بالعربيه وبيموت بعدها بعد ما اخد حق اهله. وبياخد وولفرين لورا بعد كده وبيهرب فورا من المكان. وتاني يوم بيدفنوا بروفيسور اكس وسط حزن الجميع وبيكون هيفتقده جدا. فبيتوري له بعد كده لورا خريطه لمكان معين. المكان ده فيه اصحابها اللي هربوا وده مكان امان بس بيرفض يوديها. فبتفضل تزن كده لحد ما بيوافق وبياخدها فعلا وبيتجهوا بقى في رحلتهم عشان يوصلوا للمكان الامن. والطريق بياخد منهم وقت كبير جدا لحد ما بيقدروا يوصلوا بعد كده المكان. بس وولفرين من كتر التعب بيفقد الوعي. فبيجوا اصحاب لورا بعد كده وبياخدوه عشان يعالجوه. وبيكون الاطفال دول اللي اتعمل عليهم التجارب وهربوا من المنظمه وعايزين يمشوا بره البلد عشان يبقوا في امان. وبيقعدوا كلهم فعلا وبيتفقوا انهم هيمشوا ويبعدوا عن الخطر ويعيشوا حياتهم في حريه. ولما بيفوق وولفرين تاني يوم ما بيلاقيش حد في المكان وبيشوف قدامه طيارات كتير فبيخاف على لورا وبيجري فورا عشان ينقذها لكنه بيكون تعبان جدا وبيجري بالعافيه لحد ما بيوصل فعلا لمكانهم وبيلاقي الجنود عمالين يقبضوا عليهم. فبيروح وولفرين وبيفضل يخلص عليهم واحد ورا التاني والاطفال كمان بيساعدوه بس في النهايه بيقدروا يتمكنوا من الاطفال. وبيظهر الدكتور اللي صنعهم بقى وبيقول له تعاون معايا وسيبني اخدهم وامشي ومش هعمل لك حاجه. بس وولفرين بيخلص عليه فورا وبيقوم من تاني وبيفضل يخلص عليهم لحد ما بيجي المستنسخ وبيدخل في معركه مع وولفرين. بس برضه المستنسخ بيكون اقوى من وولفرين بمراحل وكان خلاص هيخلص عليه لحد ما بتظهر لورا وبتضربه بطلقه من اللي بتقدر تقتل المتحولين. وبتروح بعد كده وبتحاول تنقذ وولفرين وهي منهاره عليه بس بيكون الطعن
طبعا في الشجرة دي وخلاص هيموت، وبيقول لها اهربي انت والاطفال وعيشوا في امان. وفي اللحظة دي بيموت ويلفرين، والبنت بتزعل عليه جدا وبتاخده هي والاطفال وبيدفنوه وسط حزن الجميع. وبتقف لورا كده وهي عمالة تعيط وبتودعه وبتمشي في هدوء، وبيهربوا بقى بره البلد عشان يعيشوا حياتهم في امان. ودي كانت نهاية حكايتنا. اشوفكم الفيديو الجاي.